واش هذيك الشاف ديال اللي كيجيو هنا، هاد الشافات دازوا الناس ديال بني بوغفه في القرايه، حتى حنايا فينا الناس اللي قراو. مرحبا مرحبا. علاش ما عزوش منهم؟ علاش ما احنا غنديروا لهم. هاد الشيفورات اللي جابوا من برا ما نعرف منين، كل واحد جاب العائلة ديالو. عندنا permis. حنايا ما عندناش اللي يسوق. عندنا موجود. حنايا عندنا الناس كيسوقوا ب 100 ديال التلاميذ، كيمشيو على دور عامل الزغنغان ولا مرحبا مرحبا. لو كان ما عارفينش ما نمشيو دابا نقدو لا فيها هاد الناس. ولكن شوف، حنايا غادي، شوف، غادي نمشيو. غدا غادي نعينوا اللجنة اللي غادي تمشي للعماله. كنت انت؟ حتى انا الى ما مشيت انا ما يمشيش. احنا عندنا ولي الامر، الرئيس هو اللي انا يتكلم. نمشي معكم، ولكن غدا تقولونا اللي غادي يخدموا. غدا نتفاهموا على هادشي شوف كامل. حنايا شوف. كلشي غنتفاهموا عليه. ارى هاد الناس ماشي نمشيو، اراه الوقفة واقفه، الوقفة مستمرة واخا في دارهم، حتى الجماعة ما تخدمش. شوف الموظفين ديال الجماعة النقابة عيطوني دابا، قال حنايا لا والو. شوف كاين، شوف شوف ماشي حنايا، شوف انا غادي نقول لك، شوف انت تعرف القانون، كاين واحد الفصل، القايد يمشي يجيب الموظفين ديالو يفتحها، لان كيقول القانون الا شدينا الجماعة السلطة غادي تمشي تفتح. دابا الحاج غنمشيو للقياده ونصوبوا هاد اللائحة. دابا غير خلينا حنايا بغينا مازال تابعنا الخدمة. القايد يمشي. تابعنا الخدمة الحاج، تابعنا الخدمة. دابا خلينا نمشيو نخدموا. اللي خدمنا les millions مزيكاو les millions. هذاك الشيء اللي قلت. هذه اول حاجه، هذا مشروع ملكي غادي تكمل، يزيد لقدام ان شاء الله، حنا غادي معاه. الناس ساكنة نهار اللي داروا الندوه. ولكن حنا اللي بغينا الناس ديال الساكنة يخدموا. هادشي اللي غنمشيو دابا. شوف اسيدي، هذيك النهار اللي وصل لهنا الملك الاستقبال، واش جاو من برا ولا الساكنة ديالي عزاز؟ بالمرأة بالولاد الصغير اللي داروا الملك هنا عمرو شي اقليم. والسيد بن جلون النهار اللي دار لنا هنايا الندوة حدا الجماعة، باش وحدكم. انا غادي نقول لهم باش يسمعوا. باش وحدكم السيد بن جلون، باش وحد الساكنة. اشوف الله يجازيكم. شوف عيط لهذيك الكيران يوصلونا، عيينا ولا نجلسوا حتى الغدا. جينا على رجلينا. عيط لهذيك الكيران، هذوك الكيران يهزونا. السيد الرئيس، ازن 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 ازن. ازن شوية.